عبدو، شكرا لك اخويا واللي يخطيك على ال cadeau ديالك رغم انك ما جيتيش. خويا عبدو، راك عزيز وغالي، وان شاء الله نردو لك ساعة الخير. الصراحة الله، متابعينا الكرام، ما عرفت واش غادي نضحك ولا غادي نبكي من هذا الشيء اللي وقع ليا من طرف تيتيش وياسين. اش غادي نقول لكم؟ ما كاين ما نقول لكم. ما فهمتش، يعني ما غاديش تيقوا هذا الشيء اللي غادي نعاود لكم في هذا الفيديو هذا. انا بعدا تصدمت منهم، الصراحة الله، انا تصدمت منهم وما كنتش يعني كنتوقع هاد ردات الفعل يعني يديروها من جهتي خصوصا انا ودي. متابعينا الكرام، الصراحة الله، هاد الفيديو هذا ما كنتش بغيت نديرو، ما نكذبش عليكم، راكم عارفين ما حضرتش وما مشيتش انايا المناسبة ديال اميمه، ولكن هاد ردات الفعل ديالهم الصراحة الله ما كنتش كنتوقعها وما عرفتش منين غادي نبدا لكم الكلام. ولكن اللي غادي نقول لكم متابعينا الكرام، ويلي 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 ويلي، والعرس ديال اميمة اخت تيتيش دار بوم، يعني عرس اسطوري خيالي ملكي. واش غادي نقول لكم قدامي متابعينا الكرام، انا ما تاحتش ليا الفرصة انني نمشي مازال، ورغم ان قريب الحال، ولكن كانوا عندي جراوات وكان عندي شي امور يعني اللي حالت دون انني غادي نمشي. ولكن غادي ندوز لكم في هذا الفيديو هذا ردة الفعل ديال تيتيش على ال cadeau ديال عبدو كواف. الصراحة الله، غادي نبين لكم شنو قال ياسين وغادي نبين لكم شنو قال تيتيش، يعني من دون ما غادي ننسى الشكر الكبير ديال رابحه الزوجة ديال بوجمعه، يعني اللي تكلفات بهذا ال cadeau هذا حتى وصلته لتيتيش. انا اللي كلفتها خصيصا، قلت لها ودي راه ما صلحليش نمشي، فراه كيف الكافيه ودي رابحه، كنشكرها حتى هي بزاف. وكنشكر يعني المتابعين الكرام في la vidéo يعني اللي درتو البارح، كلشي كيسول عليا، كلشي كيقول لك خويا عبدو راك انت هو كلشي، خويا عبدو هادوك راه خوتك، راه خاصك تمشي وراه خاصك حتى انت تكون تما، علاش ما شفناكش تما؟ انا اللي بغيت نقول لكم ودي متابعينا الكرام ان الناس ديال المحبوبة تيفي والله القسم الا رحبوا بنا كاملين، رحبوا بنا كاملين. والصراحة الله راه مازال يعني الليلة الكبيرة اللي غادي تشوفونا معاهم، حيت كما قلت لكم كانوا عندي شي اشغال وشي امور هي اللي حالت انني دون انني نحضر. ولكن اللي شفناه في العرس ديال اميمة عمرنا شفناه يعني في شي عرس اخر. شفنا التقاليد المغربية من طرف تيتيش، شفنا يعني تيتيش دارت عرس يعني ديال بصح، عرس بكل ما تحمل الكلمة من معنى. متابعينا الكرام، الا قالوا على انه عرس اسطوري خيالي ملكي فراه عرس اسطوري خيالي ملكي. الا قالوا ان 36 ديال بصح غادي تهز شي بعضين وشي ناس اللي جالسين كيجرحوا وكيضربوا وكيعطيو يعني القناة محبوبه وكيسبوا في قناة محبوبه، فاليوم غادي تهزهم 36، حيت داكشي كامل بدافع الحسد والغيره. المهم متابعينا الكرام، ما غاديش نطول عليكم. انا الصراحة الله هذا ردات الفعل ديال تيتيش والله القسم الى صدماتني، وقالت يعني بالكلمة ان الملاهيط يعني في اليد ديال المحبوبه، وكذلك محبوبه راه في يد يعني الملاهيط، وشي راه كيكمل شي، وهذا هو المضمون، يعني هذا هو المضمون فينا كاولاد البلاد. وكنشكر كذلك حتى ياسين على الكلمة الطيبة ديالو. انا ما درتش هذا الفيديو هذا على اساس ان ذاك ال cadeau راه شي cadeau، هذاك راه cadeau ديال الدراوشه وديال متابعينا الكرام، يعني ما كتهمش القيمة المالية ديالو واخا يكون ساوي حتى 20 درهم، ولكن انه cadeau رمزي، محبة ود ديال بين يعني الناس ديال البلاد واصدقاء، وكذلك ناس اللي كبرنا معاهم وترعرعنا معاهم. فما غاديش نطول عليكم بزاف، غادي تشوفوا يعني الردة الفعل متابعينا الكرام ديال تيتيش وكذلك ديال ياسين وكذلك ديال حسن وكذلك ديال يمنى ام تيتيش. كل الشكر لهم على هذه الكلمة هذه الطيبه، وغادي نرجع معكم من بعد. جميع المتتبعين ديال عبدو، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. واخا المتتبعين ديالنا واحد، جيت نشري شي cadeau لأميمة الله يكمل عليها، كلفني عبدو وراني عند مول المحل، شريت راسي وشريت حتى لعبدو، وراه ال cadeau ديالنا هما هادو. تبارك وان الله. شاء الله حتى تشوفوهم عند اميمة ال cadeau يات ديالنا. كنبغي نشكر الاخ عبدو، شكرا لك اخويا واللي يخطيك على ال cadeau ديالك رغم انك ما جيتيش هذا النهار هذا، ولكن ال cadeau ديالك وصلني. وش غنقول لك، شكرا لك الحب العائلة المحبوبه، الهلا يخطيكم علينا وكتبقاو يد وحده الحمد لله، يعني واحد مكمل الاخر. شكرا اخويا، الهلا يخطيك لا انت لا المدام ديالك لا العائلة ديالك كاملة من صغيركم لكبيركم كتكبروا بيا، ما عمركم سمحتوا فيا، الهلا يخطيكم والله. غنقول لك مرد لك في ساعة الخير والهلا يخطيك، ويبقى هذا ال cadeau كبير في عيني اخويا، الهلا يخطيك والله. شكرا خويا عبدو، راك عزيز وغالي، وان شاء الله نردو لك في ساعة الخير. ايوا، مرحبا والله يخطيك بهم. والله القسم راك عزيز وغالي، شكرا لك بزاف اخويا. شكرا. الله يرضي عليك اولدي، الله يكبر بك، الله يسهل عليكم كاع اللي جاو فرحان معايا وواقف معايا، الله يجعل سيدي ربي يسهل. الله يكمل بخير على خير. ونرد لكم بالفرحه ان شاء الله لوليداتكم. وشكرا لكم. هذا ما كان كما قالت ام يمنى وتيتيش وياسين. خويا عبدو، انت راك ولد البلاد وهذا الشيء ما يخفاش عليك. الله يشفيك. انت ولد الكرم وولد الجود، وهذا ال cadeau ان شاء الله دابا نردوه كما قالوا يعني في الساعة ديال الخير. ان شاء الله. ونتمناو التوفيق للجميع ومرحبا بك سيدي. يرحم. هذا ما مرحبا بكم والف مرحبا، وكاع اللي قبل على الدار ديال ام يمنى مرحبا بكم. شكرا. اذا متابعينا الكرام، الشكر موصول لربحه الزوجة ديال بوجمعه. شفتوها كيفاش تكلفات بال cadeau، شفتوا كيفاش يعني ان الامانة وصلت حتى اليد ديال تيتيش، وكذلك يعني تيتيش كنشكرها مرة اخرى على هذه الكلمة هذه الطيبة وعلى هذا التحفيز يعني وعلى هذا يعني cadeau كما قلت لكم ماشي شي cadeau يعني كبير بالنسبة لي انا يعني ماديا، ولكن cadeau رمزي يعني عربون على المحبة ديال الناس ديال البلاد وعلى قناة محبوبه، يعني اللي كما كنقول لكم دائما كتشرف سيدي عدي احسن تشريف. وهاد الناس هادو ما كيديروا حتى شي حاجة، كيديروا واحد المحتوى يعني اللي كيليق بالاسرة المغربية، وكيفاش ان العجوزة والعجوز يعني واحد العجوزة اللي هي ام حليمة مدورة بها ثلاثة ديال العريسات اللي عمرهم ما دابزوا، عمرنا ما شفنا منهم يعني شي حاجة كتخدش يعني الحياة او لا كتقلل منا حنايا كمغاربه. شكرا كذلك لياسين على الكلمة الطيبة ديالو وعلى اللي دائما كنتلقى معاه تيقول لي راك عزيز عليا خويا عبدو، فحتى انا كذلك بالدور ديالي عزيز عليا خويا ياسين. تحياتي لك كبيرة، انت يعني اللي قدتي السفينة ديال محبوبه تيفي، قدتيها لبر الامان، وانت اللي بديتي هذه القناة ديال محبوبه تيفي في الوقت اللي ما امن بك حتى شي واحد، حتى الخوت ديالك اللي منهم الحسن وكذلك حسن، يعني في الاول ما امنوش بك كما كنقولوا، ولكن استطعتي انك يعني تقودها لبر الامان، في حين انهم التحقوا بك حتى هما وكملتوا يعني المسيرة ومضيتوا يعني قدما الى الامام باش انكم تشرفوا المدينة ديال سيدي عدي او ال village ديال سيدي عدي، حتى ولات يعني سيدي عدي معروفة عالميا كما كنقولوا، وما يعني ما معروفاش بالشوهه، عكس البعض دابا اللي تيضربوا فيكم واللي تيحاولوا انهم يقللوا منكم واللي كيحاولوا انهم يعني يديو لكم المتابعين بالكذب والبهتان وكيفتريو عليكم يعني شي حوايج ما كاينينش. فهذا الشيء حاشا ولله، عمرنا ما شفناه منكم، عمرنا ما شفنا انكم نهبتوا شي واحد ولا انكم سرقتوا شي واحد ولا انكم ديتوا ديال شي واحد. اللي شفناه هو انكم خدمتوا على راسكم، امنتوا يعني براسكم، درتوا واحد المحتوى كما قلت لك ياسين اللي في الاول ما كان كيامن به حتى شي واحد، حتى انا براسي ما كنتش كنامن، كنقول لا هذا الشيء هذا محال انه يصدق، هذه القناة هذه محال انها تستمر، ولكن سكتي لنا الافواه ديالنا السياسيين. والله الا تحياتي لك، ها شابو لك، وها هو cachet من عند عبدو كواف. الشكر كذلك موصول الحسن محبوبه تيفي القيدوم يعني والسيد يعني اللي واقف الوقفة ديال الرجال، وقف يعني في الامام وكي ضد كما كنقولوا الاعداء ديال قناة محبوبه. فيش ما بغيتيه كتلقاه حاضر، في الصواب في التاويل بغيتيه، فاش ما بغيتيه كتلقاه حاضر. اذا المتابعين الكرام كيقولوا لكم هذا النهار هذا انكم شرفتونا والله القسم، وشكرا يعني كذلك حتى الام ديال تيتيش. وما نساوش نشكروا حتى المتابعين الكرام اللي دائما وابدا فوق ما كنحط شي فيديو كيعبروا لي على الحب ديالهم وعلى الامتنان ديالهم. الحاجة اللي يمكن لينا نقولوا دابا للمتابعين الكرام، ما بغيتش يعني نتطرق لبزاف ديال الكواليس اللي كاين ما يتقال، كاين بزاف يعني ديال الحوايج حصرية كيعرفها عبدو كواف، ولكن من بعد متابعينا الكرام غادي نحللوا في هذا الشيء étape par étape. دابا غادي تخليونا مع الفرحة ديال اميمة، يعني اميمة اللي تزوجت بواحد الراجل اللي ما شاء الله عليه، والله القسم الى داك السيد الى ولا في الاحلام. هادشي اللي غادي يمكن لي نقول لكم، ما تيقوش يعني القنوات اللي كيضربوا في قناة محبوبه تيفي وتيوصلوا لكم العكس ديال داك الشيء اللي كاين. انتم كتشوفوا يعني ابسط مثال انكم كتشوفوا ان الناس فرحانين في العرس، ان الناس ناشطين، ان الهدايا كيمشيو، الحب ديال الناس، كلشي ناشط كلشي ضحك، في حين ان البعض كيقول لك لا وراه دايرين، لا وراه سكرانين، لا وراه فاعلين، لا وراه تاركين. يعني علاش هادشي كامل؟ علاش هادشي كامل؟ يعني حاجة وحده اللي كاينه، انكم حاسدين هاد الناس هادو وكارهينهم على هاد الشيء هذا اللي وصلوا فيه. ولكن هاد الشيء هذا. انا كنقول يعني القناة محبوبه تيفي، متابعينا الكرام، هذا الشيء هذا ما خصوش يرجعك اللور، هذا الشيء هذا خصو يكون لك تحفيز انك تزيدي يعني للقدام، وانك ترجعي بهذا المفهوم هذا لديك البساطة اللي كانوا كيعرفوك بها المتابعين الكرام ملي بديتوا القناه. يعني كنتوا بديتوا بشي حوايج بساط، فبقاو يعني في البساطة ديالكم. هذا الشيء علاش الناس حبوكم، هذا الشيء علاش الناس حبوكم، وهذا الشيء اللي خاصكم انكم تبقاو فيه. فعلا مزيان انكم يعني تبتكروا شي حوايج، مزيان انكم تزيدوا للقدام، ولكن ما تخرجوش يعني على السطر كما كنقولوا. والله القسم الا هذا العرس ديال اميمة الى من احسن يعني الاعراس اللي شفت انا. شفنا يعني حوايج متنوعه، شفنا التقاليد الامازيغيه، شفنا كذلك التقاليد الشماليه، بحكم ان الزوج ديال اميمة راه شمالي متابعينا الكرام. ولكن هادشي كامل عجبكم وبزاف يعني ديال الرسائل عبر الواتساب كيوصلوني. هادشي اللي شفناه من محبوبه يعني راه شي حاجة خياليه، والعرس ديال تيتيش يعني واميمه راه داز عرس يعني ملكي اسطوري خيالي فعلا. هادشي اللي كتشوفوه عبر السوشيال ميديا متابعينا الكرام هو اللي كاين حتى في الواقع، يعني بدون زيادات او نقصان. والامور متابعينا الكرام راه مازال ما وقفاش عند هذا الحد هذا، مازال غادي تشوفوا يعني الليلة التالية والليلة التاريخية اللي غادي تكون فيها يعني اميمة بابها حله وكذلك الزوج ديالها، الله يكمل عليهم بالخير متابعينا الكرام. يعني عكس انك تقول كلام خايب ولا تقول كلام طايح ولا تقول كلام نابي ولا تقول كلام ساقط، فيعني في المقابل قول كلام زوين، قول كلام تحفيزي، يعني حتى الناس اللي كيتفرجوا فيك يحسوا بواحد النوع من الطاقة، والناس كذلك اللي كيتفرجوا فيك يحسوا انك يعني كتعطي شي حاجة ايجابية، عكس يعني الكلام الساقط والكلام يعني النابي. فاش غادي نقول لكم متابعينا الكرام، حسبنا الله ونعم الوكيل. كاين ملي كنغبروا على اليوتيوب كنسمعوا شي حوايج كيتقالوا ما كاينينش، كنشوفوا بزاف ديال الحوايج رغم اننا عارفين الحقيقة، والناس يعني كتكذب على الناس في السوشيال ميديا. فكنقول حتى من المتابع انه يعيق متابعينا الكرام ويفيق، حيت هاد القنوات هادو دارت لتشويش. هاد القناة هادو انا كنسميهم هاد القنوات كاملين داروا يعني لتشويش على القناة ديال محبوبه تيفي ليس الا. والا ما هضروش على محبوبه تيفي ما غاديش ياكلوا طرف د الخبز. فالمهم خلينا مواكبين متابعينا الكرام، فاليوم غادي تشوفوا العديد من الفيديوهات اللي غادي دير بم، وبالطبع يعني القنوات اللي تابعين القناة محبوبه تيفي غادي تشوفوا يعني بزاف ديال الحوايج في هذه الليلة هذه التاريخية اللي غادي تكون يعني في القاعة بمدينة ازرو. ان شاء الله غادي نمشيو كما قلت لكم، وغادي نحضروا وغادي ننشطوا وغادي نفرحوا وغادي نضحكوا. هذا هو المبتغى، ما عندناش يعني حنايا المبتغى ديالنا اننا نصوروا ولا اننا نديروا، غادي نمشيو يعني غادي نشاركوا الاحباب ديالنا وغادي نشاركوا الاصدقاء ديالنا الفرحة ديالهم، وغادي نكونوا حاضرين كاملين ان شاء الله. وهذا الشيء اللي غادي تواكبوه يعني عبر القناة ديال يمنى ام تيتيش، حيت هذه القناة هذه تستاهل انها تكبر، حيت ديك السيدة يعني اللي خدامه في هذه القناة هذه عندها كاريزما وعندها شخصية وعندها يعني ما تقول. وما زال متابعينا الكرام العطي يعطي، ودائما وكما العادة تيتيش ومحبوبه تيفي تمضي قدما الى الامام، ولكن كاينين الكلاب اللي كينبحوا من الوراء. ف يعني مادام ان كيكونوا عندك منتقدين وكيكونوا الناس اللي كيسبوك، فاعلم انك في الطريق الصحيح وماشي في الطريق الغلط. فانتظروا فيديوهات قنبلة غادي دير بوم، يعني tendance يتكلم. تحياتي لكم، كان معكم عبدو كواف، والى فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي لكم.